السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حكايات عادل إمام مع الرؤساء المصريين والعرب. بدأ عادل إمام حياته الفنية في مسرحية ثورة قرية من إخراج حسين كمال، وكان يردد جملة وحيدة: حلاوة عسلية بمليم الوقية، ولم يتقاضى أي أجر على دوره في العمل، ليبدأ حياته من الصفر فعلا ومجازا، بل وشارك في أعمال مجانا لأجل أن يثبت موهبته وكفاءته. ثم نال شهرة جيدة بعد تألقه في مسرحية سري جدا مع فؤاد المهندس وشويكار، لكن بروزه الأكبر وقتها كان في مسرحية أنا وهو وهي في دور السكرتير دسوقي أفندي، وحين فكر فريد شوقي في إنتاج رواية أنا وهو وهي، والتي كان يلعب فيها عادل إمام دور السكرتير الذي يردد بلد بتاعة شهادات صحيح، تعاقد مع عادل إمام لأداء نفس الدور في السينما مقابل 50 جنيها. وصرح عادل إمام أنه توقع أن يكون العقد 250 جنيها، لكنه كان أكبر رقم حصل عليه في السينما وقتها. كان عادل إمام في بداية مشواره الفني في الستينات في فترة شعبية الرئيس جمال عبد الناصر، ولم يحظى بالشعبية التي تجعله يكون صداقة مع الرئيس جمال عبد الناصر مثل أم كلثوم وعبد الحليم وعبد الوهاب. لكن عادل إمام قابل عبد الناصر مرتين ورآه عن قرب، المرة الأولى وهو تلميذ في المرحلة الثانوية، وكانت في فترة العدوان الثلاثي على مصر عام 1956. وقرر عادل إمام أن يتطوع في فرق المقاومة الشعبية للدفاع عن الوطن، ويحكي عن ذلك لما راح عبد الناصر يلقي خطابه الشهير من فوق منبر الجامع الأزهر، والذي أعلن فيه صيحة مدوية: سنقاتل ولن نستسلم. كنت ساعتها تحت رجليه قاعد جنب المنبر وبيني وبينه متران، ومعي سلاح و12 طلقة حية، ومن فرط حماسي تمنيت ساعتها أني أروح أحارب وأنال الشهادة. وقتها كنت أتلقى تدريبات عسكرية محترفة في معسكرات كان يشرف عليها واحد اسمه جمال نظيم، وتدربنا على ضرب النار وإلقاء القنابل، وربنا ستر إننا بقينا في القاهرة ولم يرسلونا إلى الجبهة. المرة الثانية كان اللقاء أكثر خصوصية، حيث قابله في بداية حياته الفنية بعد أن لمع في دور دسوقي أفندي بمسرحية أنا وهو وهي بعد 8 سنوات من اللقاء الأول، ويقول: كنت يومها في مصر الجديدة وراجع بيتنا في الجيزة مشي، لأن جيبي ليس فيه ولا مليم، كنت بمفردي وماشي سرحان، وفجأة لقيت سيارة صغيرة تقترب مني، وابتسم لي قائدها ورفع لي يده بالتحية، وأفقت من شرودي على جمال عبد الناصر كان يقود سيارته ومعه المشير عبد الحكيم عامر، ويسيران دون حراسة ولا هيلمان. أنا شفت المنظر ارتبكت، ولقيت نفسي أصرخ من الفرح: جمال عبد الناصر! ولقيت نفسي أبكي بدون سبب مفهوم. ويكمل عادل إمام تفاصيل حكايته مع جمال عبد الناصر قائلا: وقتها أنا كنت أعمل أنا وهو وهي، والناس كانت تردد جملتي المشهورة في المسرحية: بلد شهادات صحيح. الطريف إنني بعد ذلك أصبحت صديقا للدكتور عبد القادر حاتم وزير إعلام وثقافة عبد الناصر، وحكى لي أن عبد الناصر اتصل به مرة يسأله: الأولاد عندي بيحبوا الجدع بتاع بلد شهادات صحيح، هو يقصد إيه بالجملة دي؟ شاء القدر أن تكون انطلاقة عادل إمام المسرحية والفنية في مسرحية مدرسة المشاغبين مع نصر أكتوبر، التي شهدت أعلى فترة شعبية للرئيس الراحل أنور السادات، والتي تحولت لعلاقة صداقة بين الثنائي للدرجة التي يهاديه السادات بهدايا. ومن هذه الهدايا ما حكى عنه عادل إمام في برنامج دارك مع أشرف عبد الباقي، حيث كان يقدم مسرحية قصة الحي الغربي لم يتم تصويرها تلفزيونيا، وكان بها الكثير من المشاهد التي تنتقد الأوضاع داخل مصر لكن بشكل كوميدي. وتلقى اتصالا هاتفيا من زوجته تخبره بأن هناك اتصالا جاءه من رئاسة الجمهورية ويريدونه لأمر هام، وإنهم سيزورونه في المنزل. ما اعتقده عادل إمام أن المسرحية أغضبت الرئيس، وتوجه على الفور للمنزل، وفوجئ وهو ينتظرهم في شرفة منزله بسيارة فخمة تقف أمام باب العقار، ويهبط منها 4 أشخاص يرتدون ملابس بيضاء ويتركون باب منزله مع الزي الأبيض. ظن عادل إمام أن الزوار من مستشفى الأمراض العقلية وأتوا إليه ليودعوه المستشفى، لكنه فوجئ بأنهم يفتحون علبة كبيرة
ويخرجون منها كلبا ويقولون له أن الرئيس يهديه ذلك الكلب. كان السادات محبا للكلاب وتربيتها، ولم يكن يريد إعلان ذلك، وسمع خلال لقاء سابق أن عادل إمام يحب الكلاب، لذا قرر إهداءه ذلك الكلب. قال الفنان عادل إمام أنه يحب بالفعل الكلاب، لكنه لا يحب تربيتها أو بقائها معه في المنزل. لاقى الكلب عناية خاصة من عادل إمام ومن أسرته، فهو هدية من الرئاسة ولا بد من العناية به. وقال عادل إمام إنه عهد لأحد الأشخاص برعاية وتدريب الكلب، لكنه فوجئ بالكلب يعض أحد أبناء الجيران، الذي سارع بعمل محضر ضد عادل إمام، وما أن دخل النجم الكبير على وكيل النيابة وأخبره أن الكلب هدية من الرئيس السادات، حتى انتهى التحقيق بغرامة 10 جنيهات فقط. وكشف عادل إمام أن أصدقائه الفنانين عندما كانوا يزورونه في المنزل كانوا يخشون الحديث أمام الكلب، خشية أن يكون منصتا لحديثهم ويسجل لهم. موقف آخر صعب تعرض له عادل إمام ويكشف الفنان محمد عشوب مكير الرئيس السادات، حيث قال أن الرئيس الليبي الراحل معمر القذافي حاول قتل عادل إمام لاعتقاده أن عادل إمام يسخر منه في مسرحية الزعيم ويقلده بشكل كوميدي. وأضاف عشوب أن القذافي طلب عرض المسرحية في ليبيا للتخلص من عادل إمام وقتله عن طريق استئجار مجموعة من البلطجية يحضرون العرض، وفي نهاية المسرحية ينقضون على الفنان المصري ويقتلونه، وهو ما أخبرهم به صديق لهم قريب من المخابرات والقيادة الليبية. وقال إنه كان قد تم الاتفاق على عرض المسرحية في ليبيا، ولكن بعد ورود هذه المعلومات لجأ عشوب إلى وزير الإعلام الليبي آنذاك عبد الله منصور، وحذره من حدوث مشكلة دبلوماسية كبيرة في المنطقة العربية إذا حدث أي مكروه لعادل إمام في ليبيا. وعليه أصدر الوزير قرار بإلغاء عرض المسرحية في ليبيا، وأفسد على القذافي هذا المخطط، فأصدر القذافي على الفور قرارا باعتقال وزير الإعلام على خلفية إلغاء المسرحية. علاقة حب خاصة جمعت النجم عادل إمام بزوجته هالة الشلقاني، حيث تحدث في فيديو قديم عن كيفية تعارفهما، مشيرا إلى أنه تعرف عليها أثناء وجوده في منزل صديقه سمير خفاجة، وكانت هالة جارة سمير، وبدأ الجميع معاكستها، ولكن عادل التزم الصمت وأعجب بتصرفاتها وقرر التقدم لها. وقال عادل إمام: أنا ما كنتش حاطط في دماغ الزواج، ولكني اتجوزتها أول ما بدأنا بروفات مدرسة المشاغبين، فهي كانت قصة حب من نوع خاص، وشايف إن ربنا بيحبني عشان اتجوزت الست دي. ولما اتجوزتها في الأول كان بعقلي، ولكن بعد كده قلت ما كانش ينفع أتجوز غيرها. عادل إمام أضاف خلال حديثه عن زوجته في لقاء سابق: كانت هي من إحدى عائلات الإقطاعيين، وكان من الصعب جدا إنها تتجوز كومبارس، وهم بالفعل ما كانوش موافقين، بس هي أصرت لأن شغلتنا بتعتمد على الرزق والقدر، زي العمال مستنيين حد يقولك تعالى اعمل كذا وخد كذا. وقعدت 2 ما عنديش مليم واحد، فهي قالت لا هنتجوز، وقعدنا ندور على شقة وما كانش فيها عفش، وبعدين أسسناها مع بعض حاجة حاجة.